أهلا بيكم في قناة وي. هنستعرض مع بعض قصة عازفة البيانو الميتة. أحداث القصة التالية واقعية وتعد من أغرب قصص الخوارق على الإطلاق. الصبي في القصة هو الآن رجل أعمال مشهور، لذا لم يجرؤ أحد على نشر لقبه. راين البالغ من العمر 16 عام والذي عاش في بنسلفانيا كان شخصا غير اجتماعي. أصدقائه في المدرسة يمكن عدهم على أصابع اليد الواحدة، أما خارج المدرسة فلم يكن له سوى صديق واحد. حثته أسرته كثيرا على ترك جهاز الكمبيوتر والخروج إلى الشارع للتعرف على الناس أو لعب رياضة ما، لكن راين لم يهتم بأي من هذه الأشياء، بل كان اهتمامه الأكبر بالتفكير والقراءة، خاصة الكتب التي كتبها برادبري كاتب الرعب المعروف. أيضا هناك اهتمام آخر لراين، وهي فتاة بيتها في الحي نفسه وقريبا من بيته، شقراء طويلة مع عينان بنيتين تدعى بيساني. كان جميع رجال البلدة واقعون في حبها، من عامل النظافة حتى الطبيب. كان راين يرى الفتاة في كل مكان تقريبا، المدرسة والحي، لكنه لم يقدر على التحدث معها. وفي يوم عيد الحب قرر راين اتخاذ خطوة جريئة، وهي إرسال بطاقة عيد الحب موقع عليها باسمه الكامل. وفي صباح يوم 14 فبراير عام 1995 ميلاديا، بينما يسير راين في طريقه إلى المدرسة، سمع صوت من الخلف يقول له: هل أنت راين؟ التفت راين ليجد حبيبته برفقة شاب ضخم يدعى تود. أخذ ينظر لراين باحتقار. أجاب راين: أجل. عندها قالت له بيساني: حسنا، خذ بطاقتك فلدي حبيب. شعر راين بقلبه يتحطم. أخذ راين البطاقة وألقى بها في سلة قمامة بالقرب منه أمام الفتاة قاسية القلب التي كانت واقفة تبتسم ساخرة منه. قال راين وقتها أنه شعر بالكراهية تجاههما، لكن لم يكن يحمل أي نية للانتقام، وأنها مجرد فتاة سينساها. بعد فترة انتقلت أسرة راين إلى بيت آخر في المدينة نفسها، وكان البيت قديم جدا، يعود تاريخ بنائه لعام 1900. منذ اللحظة الأولى له في البيت شعر راين بوجود شيء ما خارق في هذا البيت. ومع مرور الأيام عرفت الأسرة من الجيران أن المنزل مسكون من قبل شبح فتاة. لم يكن أحد يعرف من تكون الفتاة، والشخص الوحيد الذي عرف ماضي البيت كانت سيدة عجوز اسمها إليانور. كانت وقتها في المشفى بعد سقوطها في منزلها. وذات ليلة واحدة من أخواته قالت أنها اشتمت رائحة حلوة في غرفتها، فقال لها والدها أنه من صنع خيالها فقط، ولم يحدث أي شيء إلا بعدها بأيام، عندما كانت راين تحضر العشاء في وقت متأخر لزوجها الذي تأخر في العمل. وأثناء ذلك سمعت صوت عزف على البيانو، وكانت تعرف هذه الموسيقى جيدا رغم أنها لم تسمعها لسنوات، وهي معزوفة لبيتهوفن. خافت الأم فأيقظت أولادها وسألتهم ما إذا كان بإمكانهم سماع الموسيقى، وبالفعل سمعوها وفزعوا قليلا. لكن راين أحب التحدي، فأخذ المصباح وقرر التحقيق من مصدر الموسيقى، ومع الإنصات أدرك أنها كانت قادمة من الطابق العلوي، وهكذا صعد الدرج. لكنه تردد قليلا خارج باب العليا. قبل أن يأخذ نفسا عميقا استجمع قواه، ثم دفع الباب وفتحه. انتشر ضوء المصباح في المكان، فكشف عن كومة من الخردة وسطها شيء كبير مغطى. كانت الموسيقى قد توقفت فجأة. عندما فتح راين الباب أيضا تعطل المصباح بعد دخوله بقليل، لكنه كان قد تمكن من رؤية ما يحتويه المكان.
أكمل راين جولته الاستكشافية رغم سماعه صوت والدته وشقيقاته وهن يطلبن منه العودة. أزاح راين الغطاء عن الشيء الكبير ليجد تحته بيانو قديما جدا، عدد كبير من مفاتيحه مكسرة، إذ لم يكن هذا البيانو مصدر الموسيقى التي سمعت قبل قليل. اجتاح راين شعور مفاجئ بالرعب جعله يغادر الغرفة مسرعا. فجأة فتح باب البيت، صرخ الجميع من الرعب، لكنه كان والد راين الذي عاد من العمل وسألهم عن سبب تجمعهم في مثل هذا الوقت المتأخر. أخبرته أم راين عن صوت الموسيقى، لكنه لم يصدق الأمر وقال أن الفئران هي التي عبثت بالبيانو القديم. قضى راين ليلته مرتعبا خائفا وهو يشعر بوجود رفيق في غرفته، ثم تأكد من هذا الشعور بعد انتشار رائحة الخزامة في غرفته، ثم تبعه صوت رقيق همس قائلا: راين. لم يفكر راين في من يكون صاحب الصوت حتى لو كانت شقيقته، فهي مسحة مخيفة. من تحت الغطاء صاح راين: ارحل، ابتعد. عاد الصوت وهمس: أرجوك راين، لا تخف مني، أنا أليس. صرخ راين وأغلق عينيه بإحكام ورمى نفسه من على السرير وهو ينقر على مفتاح المصباح. عندما عم الضوء وجد الغرفة فارغة، لكن الرائحة ما زالت باقية. بعد لحظات صاح صوت خارج وقال راين: كانت شقيقته. فتح راين الباب وقال لها بصوت غريب: تطلق على نفسها أليس، والرائحة تملأ المكان. سألته شقيقته: هل أنت بخير؟ كانت أخته متعاطفة جدا معه وقالت أنها متأكدة من وجود شيء خارج في المنزل. عد للنوم الآن. أغلق راين باب غرفته ونام على ضوء المصابيح. في الخارج صرخت شقيقته فجأة، لكنه عرف بعدها أنها فزعت عندما وجدت شقيقتها الكبرى تقف خلفها. جاءت كي تسألها عن صراخ راين. ساعات قليلة نامها راين قبل أن يستيقظ لسبب لا يعرفه، وكانت الساعة حوالي 4 فجرا. تذكر فجأة همس أليس قبل أن يشعر مجددا بوجودها مرة أخرى. هذه المرة لمسته. شعر راين بيد رقيقة تلمس يده المتدلية من فوق السرير. بسرعة سحب يده إلى صدره وقال: من هناك؟ لم يتلقى رد، وعلى ضوء الشمس الخافت عند الشروق شعر راين بالاطمئنان، فاستغرق في النوم مجددا. ثم رأى أغرب حلم. التقى فيه بفتاة جميلة تدعى أليس، ملابسها قديمة الطراز، كانت تحبه. في الحلم أخذته الفتاة إلى بيتها الذي كان قائما في المكان نفسه الموجود به منزلهم حاليا. كان راين يبادلها الحب أيضا. لعبا سويا وقامت بالعزف على البيانو من أجله، كما أرته صورة لها وقالت له أنها قرب البيانو. اصعد وستجدها هناك. قال لها راين عندما أستيقظ: لكن أنا لست نائم. قبلته الفتاة وهي تقول: بل أنت كذلك. بعدها استيقظ راين وقلبه يخفق بشدة، وبدا له أنه لم يكن يحلم. وفي وقت لاحق من ذلك اليوم قرب الظهيرة بالتحديد، تذكر راين ما قالته الفتاة في الحلم عن الصورة. أسرع إلى العليا، وبسبب ضوء الشمس هناك لم يشعر بالخوف كالمرة السابقة في هذه الغرفة. بحث عن الصورة داخل البيانو كما كانت في الحلم، وبصعوبة تمكن من إخراج شيء وجده بين أسلاك البيانو، وكان هذا الشيء عبارة عن صورة قديمة داخل إطار. قفز قلب راين عندما عرف الفتاة في الصورة على الفور. أخبر عائلته عن الفتاة والحلم، فقال له والده أنها صدف لا أكثر. وأخيرا خرجت الجارة العجوز إليانور من المشفى، فذهبت والدة راين لمقابلتها وأخذت معها باقة ورد وعليه شوكولاتة، وكذلك الصورة التي وجدت داخل البيانو.
ما أن وقعت عين إليانور على الصورة حتى عرفتها على الفور، وقالت أنها أليس. أخبرتني أمي كل شيء عنها. توفيت هذه الفتاة جراء الحمى عام 1880 ميلاديا، وكانت والدتها متزمتة جدا، منعتها من اللعب مع الأولاد، فكانت أليس تقضي وقتها في العزف على البيانو. عند هدم البيت وإعادة بنائه باعت أسرة أليس البيانو، وبعد سنوات اشتراه رجل يدعى ريموند، وبالصدفة اشترى المنزل أيضا وسكن فيه عام 1900، وعاد البيانو مرة أخرى لبيته القديم. سألت والدة راين السيدة إليانور عما إذا كانت تعلم بأمر الشبح، وعندها قالت العجوز: أجل، وأقسم بالله أني رأيت أليس تطل من النافذة ذات ليلة، أرجو أن لا يخيفك هذا. قالت والدة راين: لا عليك. مع الوقت تغير كثيرا، وأصبح يقضي معظم وقته مع العليا، وكانت أسرته تسمع صوت عزف البيانو أثناء وجود ابنهم هناك، وهو لا يجيد العزف. لكن راين لا يتحدث عن أي شيء سوى أليس، كم هي جميلة ومثقفة، وفي مرة قال أنه يريد الموت حتى يلتقي بها ويتزوجها. هنا بدأت الأسرة تقلق على ابنها، لذا طلبوا المساعدة من الكاهن الذي قرر عمل تطهير للبيت لطرد الأشباح. غضب راين عندما علم بالأمر، وقال لهم: اهتموا بأنفسكم، أليس ليست شبح شرير، إنها حبيبتي. ومع اعتراض راين رحل الكاهن، لكن لم ينتهي الأمر كما اعتقد. ذات يوم عاد راين إلى البيت من المدرسة ليرى نظرات حزينة على وجه شقيقتيه وأمه طهروا المنزل، إذ أسرع راين إلى العلية ونزل بعد دقائق وهو يصرخ: لقد رحلت. احتضنته والدته، لكنه دفعها بعيدا. ماذا فعلتم؟ قالت شقيقته: أرسلت الكنيسة وسطاء قاموا بطرد الأرواح. نظر راين لوالدته باشمئزاز، والدموع تنهمر على وجنتيه. أنت فعلت هذا يا أمي؟ هزت أمه رأسها نافية. لا، كانت فكرة والدك. قال راين وهو يبكي: كنت أحبها يا أمي، سوف أقتل نفسي لألحق بها. ركض راين إلى العلية، فلحقت به شقيقته لحمايته من أي تصرف جنوني قد يقدم عليه. بعد أيام من الحزن تقبل راين خسارته وأكمل حياته، وتزوج وأنجب أطفال، وإحدى بناته اسمها أليس. والغريب أن ابنته طلبت تعلم البيانو من تلقاء نفسها ودون أن تعلم بالقصة. شكرا لمتابعتكم، سنسعد باشتراككم بالقناة وإعجابكم بالقصة، مشاركتها وتعليقكم عليها. انتظرونا في قصة جديدة من